السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة خبر نت. بالنسبة لخبر اليوم فهو خبر متعلق بلاعب النظام الهولندي بلال ولد الشيخ اللي أثارت الصورة اللي حط البارح في مقر الجامعة المغربي لكرة القدم مجموعة من التساؤلات على سبب الزيارة اللي قام بها المراكم محمد السادس. اللاعب نشر واحد الصورة على الصفحة الرسمية ديالو على انستغرام وهو بصدد الدخول للمراكم محمد السادس. مجموعة من التقارير كذلك بأن اللاعب ممكن يرجع يحمل قميص المنتخب الوطني المغربي بعد الغياب الطويل، حيث كان في واحد الفترة جا المنتخب المغربي لأقل من 20 سنة ولكن ما شاركش معهم، ولكن مثل الفئات السنية ديال المنتخب الهولندي ديال أقل من 17 سنة وأقل من 19 سنة. اللاعب المغربي عنده دابا 27 سنة، تألق الموسم الماضي رفقة فريقه الهولندي في النظام، لعب معهم 38 مباراة، سجل 4 أهداف وأعطى 20 تمريرة حاسمة وهو رقم كبير للاعب. بلال ولد الشيخ خاض مجموعة من التجارب خاصة في الدوري الهولندي، حيث لعب لبزاف ديال الأندية منها تفينتي وتريخت ادو وفولندام، بالإضافة لتجارب أخرى مع دينزل سبور تركي وتجربة مع الفريق الرديف لبنفيكا. المهم أخبار كتقول بأنه ممكن يكون مع المنتخب الوطني المغربي في الفترة المقبلة، واخا البوست اللي كيلعب فيه مجموعة من الخيارات وفيه مجموعة من الأسماء المتألقة حاليا رفقة المنتخب المغربي.